أنا مش مجنون يا دكتور، أنا صحيح تغيرت ولكن مش مجنون. يوجد في عوائلنا شخص واحد على الأقل يعاني من اضطرابات نفسية عدم معروفة السبب غير معروف، والناس في دوامة التشخيصات المختلفة. اليوم نتكلم عن السبب الغير نفسي العضوي الذي قد يؤدي إلى الجنون، وكيف يمكن أن نساعد هذا الشخص عن طريق سلايدات كالعادة أوضح بها الأسباب والأعراض، وكيف نعرف أنه هذا الشخص يعاني من سبب عضوي وليس من سبب نفسي. حاب تتعرف على الموضوع؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء مشاهدين الجدد، احييكم على قناتكم الطبيه. قبل ما ابدا هذا الفيديو المهم جدا جدا والذي يعاني منها الكثير من الناس، والناس متكتمه على هذه المواضيع وتطبطب على نفسها لكي يعني بسبب عدم حبنا لاظهار هذه المشاكل وخاصه النفسيه، ولكن في كل بيت عزيزي يوجد واحد يعاني الان في كل بيت. قبل ما ابدا هذا الفيديو احب ان اشكر جميع من يشجع هذه القناه ويدعمني وحتى يشاركني بتعليقاته ولا يخجل من كتابة ما يعاني منه. هذا يساعدني على الاستمرار وعمل إحصائية سريعة بسيطة لكي نقف على كل حالة وكل عرض لكي نساعد قدر الإمكان هذه الناس. طيب، جميعنا تغير بعد إصابتنا بكورونا من الناحية النفسية. الكثير منا إحنا تغيرنا، الجميع يحاسس في تغيير معين. حتى أنت تشوف نفسك بالمراية ولكن من داخلك أنت تحس أنه حتى طبيعتك تغيرت، عاداتك، الاجتماعيات، حتى حركتك تغيرت، التركيز، هاي الأمور كلها. ولكن يوجد بعض الناس تعاني بشدة من هذه التغيرات، وفي كل بيت موجود هذا الإنسان وعائلته في دوامة، يعني لا هي قادرة تحط تشخيص معين. هذا الشيء قد يؤدي به في نهاية المطاف إلى الجنون إخوان بطريقة رسمية. خلينا نتعرف على هذه الأسباب وهذه الأسباب والأعراض وشلون نتعرف على هذه الأمور كلها. أرجو منك نشر هذا الفيديو، بلكت أنت ساعدت شخص واحد الخروج من هذه الدوامة وإعطائه المفتاح للطريق الصحيح لحل هذه المشكلة العضوية وغير النفسية، لتكون صدقة جارية عني وعن والدي وعنك وعن جميع من يشارك هذه الفيديوهات. ما هي الأسباب دكتور؟ خلينا نفوت بطريقة سريعة عن طريق سلايدات. السبب الأول والمهم جدا هو عدم وصول الأكسجين بكمية كافية للدماغ. الدماغ، المخ، يحتاج إلى 25% من مجمل الأكسجين اللي واصل للجسم، لأعضاء الجسم. 25%، هذا رقم كبير جدا يستهلكه الدماغ، وعدم وصول هذه الكمية الكافية تؤدي إلى هذه المشاكل. طب ما هي هذه الأعراض دكتور؟ تابعنا على السلايدات. السلايد الأول، أول شيء الدوار والدوخة. يقول لك أنا دكتور يعني أحس حالي إنه الدنيا تلف بيا. في ناس هاي الدوخة تكون مستمرة، ولكن بعض الناس يقول لك دكتور الدوخة عندي تكون مفاجئة. ليش مفاجئة؟ رح نتكلم عن هذا الموضوع. بعض المرضى الأجانب يقول لك يصف هذه الحالة، يقول لك دكتور أنا كأنه سكران، مع احترامي، كأنه شارب، أحس حالي وأنا ما شارب ولا هذا، ولكن أحس بهذه كأنه شارب كحول. الدوخة هاي من أهم العلامات وأصعب العلامات اللي أنا عانيت منها بعد إصابتي بكورونا مباشرة. حسيت حالي كأني في مكوك فضائي تلف الكرة الأرضية وأنا واقف. هاي شيء صعب جدا. نتكلم عن الحلول بإذن الله تعالى بعد قليل. النقطة الثانية النسيان وضعف الذاكرة. خصصت 10 حلقات في الحلقات الماضية عن النسيان وضعف الذاكرة والحلول والتمارين الرياضية. موجود حزمة كاملة من هذه الحلول وشرح عن هذه المشكلة في الفيديوهات السابقة. حتى احمل رقم قلم وورقة وسجل هذه الملاحظات، راح تفيدك. ما يتكلمون عنها، لا ما حد يتكلم عنها، أنا أعطيك إياها لوجه الله تعالى. النقطة الثالثة الارتباك
الإنسان بعد ما يحس بالدوخة، النسيان، الضعف، يحس إنه مو هو، تغير، فيصير عنده خوف، ارتباك. النقطة التالية ضعف التركيز. الجميع يعاني من ضعف التركيز الآن، حتى الأطفال. والأطفال طبعا هذا يزيدوا، غير إنه نقص كمية الأكسجين هو التليفونات، الألعاب، الكمبيوترات، هاي الأمور كلها نخصص لها حلقة أخرى. التركيز، ضعف التركيز، الناس ما قاعدة تعرف تركز في عملها، لا في دراسة، لا في عمل، لا حتى في علاقاتها الاجتماعية. ضعف التركيز. النقطة التالية نتكلم عن الصداع الشديد، أوجاع الرأس. أيضا تكلمت عن هذا الموضوع في حلقات النسيان. وجع الرأس، حتى أنا أسميه وجع الرأس المهاجر. يعني في بعض الناس يقول لك دكتور وجع في مناطق مختلفة. هذه الأوجاع تكون لو دائمة أو تكون قصيرة الأمد. أيضا تكلمت عنها في الحلقات السابقة، واليوم راح أشرح ليش هذا يصير بك، وهذا الشيء قد يؤدي بك إلى الجنون. النقطة التالية صعوبة التفكير. يعني ما قاعد تيجي، ما قاعد تفكر، تحس حالك مع احترامي الشديد بالغباء. الإنسان يحس حاله غبي بس ما يقدر يعترف. ما حد يقول لك أنا أحس إني حالي غبي. يعني يصير في عملية عدم استطاعة التفكير. إخوان الكرام، صعوبة بالتفكير، صعوبة بتركيب الأفكار مع بعض، حتى بعمل البلان أو عمل خطة معينة الواحد صار يستصعبها كثير، صار يستصعبها. حتى جدول الضرب، في بعض الناس يقول لك جدول الضرب والقسمة صار عندي صعوبة بالنسبة للعمليات الرياضية. تكلمت عن هذا الموضوع في الحلقات السابقة، يمكنكم مشاهدتها. النقطة التالية شحوب الوجه. تشوف وجهه شاحب. ليش؟ لأن مو قاعد يوصل كمية كافية من الأكسجين، مثل الطفل الوليد الجديد اللي يكون عنده نقص بالأكسجين، أو بسبب يعني صعوبة الولادة أو الالتفاف الحبل السري، فيكون شاحب، يولد شاحب. وشنو بعد؟ يكون عنده في زرقة الشفايف، شفايف يكون مائلة للون الأزرق. هاي من علامات نقص الأكسجين. طيب ضيق النفس أو الشعور بالاختناق. الناس تقول لك ما قاعد أقدر أسحب نفس، ما قادر أسحب نفس دكتور، نفسي يعني كاتم، ما أقدر أسحب نفس. هذا الشيء أيضا يساعد على زيادة الحالة سوء، لأن ما قاعد يقدر يسحب هذا النفس بطريقة كاملة. التشنجات مختلفة، تقلصات عضلية مختلفة أيضا. جميع هذه الأشياء تؤدي أيضا إلى تغييرات بالرؤية. النظر يصير ضعيف. يعني الكثير منا، وأنا شخصيا عانيت من ضعف النظر بطريقة سريعة للأسف بعد إصابتنا بكورونا. هذه الأشياء كلها تؤدي إلى بداية الفيلم. يعني أما يقول لك أنا عندي المريض أو الشخص اللي ببيتك أو أحد أفراد الأسرة تحس باضطرابات النفسية، هاي يكون الأشياء قبلها كلها كانت بادية عنده، لكن ما حد لاحظها وما حد شخصها وما حد مهتم به. والسبب بسيط جدا، نقص وصول الأكسجين ونقص التروية. تكلمت عن هذا الموضوع في الحلقات السابقة، حتى تمارين موجودة في فيديو طويل بعض الشيء، ولكن أنا أحب أشرح لكم لكي توصل المعلومة وتفهم ليش أنت قاعد تعاني. هذه الأمور تؤدي إلى الحالات النفسية التالية. بعد هذه الأشياء والتقلصات سوف يصيبك أول شيء الاكتئاب. الكثير من الناس يقول لك مكتئب، ما قادر أسوي شيء، يعني حاسس بالحزن، الاكتئاب. هذا بسبب جميع اللي ما ذكرته. القلق والعدوانية، عندما ينقص الأكسجين فالمخ يقول لك يا جماعة ترى أنا ناقصني أكسجين، دخيلكم ساعدوني. فيبدأ القلق والعدوانية العصبية. وشلون تعرف هذا الشيء؟ مثال بسيط، يكون رجل وزوجته قاعدين، أو رجل مع ابنه، أو أي شخص، تقول له كلمة بسيطة أو تسأله سؤال، أو حتى يعني تنتقده بشكل خفيف، أو حتى نكتة بسيطة، ما تشوفه إلا ولع نار وصار عصبي وهيجان وعدوانية كبيرة جدا مو مستاهلة. يعني تقول له يا أخي مو مستاهل الوضع، يسوي مشكلة يعني خلاص. ومع أنه إحنا شعوب نارية بدون هالواسطة، يعني إحنا شعوب عصبية وحركة. فهذا أيضا، ولهذا تسمع بأسباب كثيرة ومشاكل
على أتفه الأسباب، لأن ما يوصلوا أكسجين. فهذا الهيجان والعدوانية تشرحها هاي الأسباب، مو لأنه مجنون أو شخصيته عدوانية، لا يا أخوان، تغير لأن بسبب نقص وصول الأكسجين للدماغ. خلينا نتحرك بسرعة لكي ما نطول الفيديو وانتم ما تحبوا الفيديوهات الطويلة. بعد ما يصير زيادة في نقصان الأكسجين وما فاد العصبية والعدوانية، شو يصير؟ يتحول إلى نقطة أخرى، الخمول. يصير خلص ما يتحرك، يوفر طاقة. المخ قدر الإمكان ما يحب يصرف طاقة، يصير خامل ما يتحرك، كأنه ساحبين منه البطارية، تعب، إرهاق، هاي الأمور كلها. هذا شيء أيضا ملاحظ عند الكثير من الناس. بعدها تصير العزلة، يعني يختفي، يقعد ويكتئب، تحسه قاعد بالغرفة. تعال يا فلان نتعشى، ما اريد. تعال يا فلان نطلع، ما اريد. ليش؟ ما عنده الدماغ ما قاعد ينطي الأوامر بشكل صحيح، ما قاعد يتحرك ويقوم بوظائفه بسبب نقص الأكسجين. مثل السيارة الكهربائية، بس يخلص منها شحن تطفي لك التبريد، المكيف، تطفي الموسيقى، تطفي كل شيء لكي السيارة تحافظ على الطاقة الموجودة بها. نفس الشيء الدماغ. النقطة التالية الإرهاق والتعب، احنا تكلمنا عنه. اللي وراها الآن يبدأ الفيلم الجزء الثاني. بعد كل هاي الأمور اللي ذكرناها والاكتئاب، إذا ما قمنا بتصحيح المسار وتوصيل الأكسجين بكمية كافية للدماغ، سوف تبدأ الهلوسة السمعية، وبعدها تبدأ الهلوسة البصرية. يصير يشوف أشياء، يسمع أشياء. والناس طبيعيين، ناس يعني جيدين، ما يتعاطوا أي أنواع من أنواع اللي نعرفها إحنا هاي الأشياء، ولا يشربون ولكن هذا النقص الحاد يؤدي إلى الهلوسة. وبس تبدأ هاي الأشياء، إذا اعترف هو الإنسان يقول لك ترى أنا أسمع وأشوف وهذا، تبدأ المعاناة أخوان الكرام بتشخيصات مختلفة من الناحية النفسية. والسبب عضوي، السبب عدم وصول كمية كافية من الأكسجين للدماغ. إذا يعني التكلم مع الأشياء هاي نقطة حلوة. التكلم مع الأشياء لا تخاف منه. أنا مثلا أتكلم مع السيارة في وقت البرد، أقولها أنت محترمة وحبابة وساعديني بهالبرد وآسف على الإزعاج، بس يعني اشتغلي، يعني لكي يعني نتكلم. حتى شوماخر كان يتكلم مع سيارات السباق، فأنا اطمنت من هذا الشيء. المشكلة وين؟ المشكلة إذا أنت تتكلم مع الأشياء وصارت الأشياء ترد عليك وتتكلم معك، هاي عاد مشكلة. أوكي؟ فهذه الأمور والهلوسات وجميع هاي الأشياء تؤدي إلى عواقب اجتماعية وخيمة. المشاكل الموجودة، الحالات الاجتماعية، الطلاق المنتشر، الجرائم، الاغتصاب، جميع هذه الأمور اللي نشوفها وإحنا ما كنا متعودين عليها بهذه الكثرة بسبب عدم وصول الأكسجين وعدم التروية للدماغ بطريقة صحيحة. طب خلينا نتكلم بطريقة سريعة. طب ليش دكتور؟ ما هو هذا السبب؟ يعني ليش الأكسجين هيك معادين احنا وما حاب يوصل للدماغ؟ ما هو السبب؟ مو بالأكسجين إخواني الكرام، السبب إن الأكسجين يوصل لنا لجميع الأعضاء ومن ضمنها الدماغ عن طريق الدم. الدم بعد إصابتنا بكورونا زادت لزوجة الدم. عند زيادة لزوجة الدم يصير الدم ثقيل بالحركة طبعا، ويصير نقص بالأكسجين. أوكي، بعد النقص بالأكسجين هذه الحركة تكون صعبة بالنسبة للدم، وحركته تكون بطيئة، ويصير تجلطات خفيفة في الدم تعيق وصول الدم بكميات كافية للأعضاء المختلفة ومن ضمنها الدماغ. هاي نقطة. والنقطة التالية، ما يزيد الطين بلة، هو الالتهاب العصبي الكبير. يكون هناك التهاب عصبي في مناطق مختلفة من الجسم، هذا يزيد الطين بلة. وأيضا التهاب العضلات. كثير من الناس يقول لك دكتور أحس كأنه نار في جسمي، عضلاتي ملتهبة. هذا أيضا شيء سيء، وخاصة الشد العضلي الرهيب في جميع أجزاء الجسم. عندنا الدم ثقيل، حركة الدم بطيئة، وصول الدم لمناطق مختلفة من الجسم وخاصة للدماغ بطيئة.
الدم يكون محمل بنسبة قليلة من الأكسجين مقارنة مع قبل. هذه الأمور كلها والشد العضلي يزيد المشاكل سوءا، لأن هذه الأوعية تمر من خلال العضلات، وعند الشد العضلي الرهيب هذا يساعد على نقص تروية جميع أجهزة الجسم والدماغ خاصة. هذه الأمور كلها تؤدي إلى مشاكل كثيرة، ومنها الحالة النفسية السيئة. وهاي المنطقة الآن أعطيكم هاي خاصة بهذه المنطقة تحت الرقبة وبين الأكتاف، هذه منطقة عند الشد العضلي تؤدي إلى أوجاع كثيرة وإلى مشاكل كثيرة. هذه الأمور كلها إذا إحنا ما عالجناها وما لقينا لها حلول سوف تؤدي إلى نقص التروية، وقد تؤدي إلى الجنون. وهذا من أهم الأسباب التي قد تؤدي إلى مثل هذه الحالات. وأسباب أخرى شرحتها بالحلقة أعتقد السابقة هي عدم أو نقص الكمية الكافية من الفيتامينات في جسمنا المسؤولة والتي تزود الجهاز العصبي والمختصة بالجهاز العصبي. تكلمت عن هذه الفيتامينات في الحلقة السابقة مع شرح بسلايدات عن الفيتامين وأين مصادره، شلون احنا نجده ونأكل هذه الفيتامينات من أي مصادر طبيعية. نقص هذه الفيتامينات أيضا قد يؤدي إلى مشاكل نفسية، وذكرت أنا بالنسبة لفيتامين B12 أنه نقصه قد يؤدي إلى أيضا مثل الهلوسات السمعية والبصرية، وقد حتى يؤدي إلى الجنون. ساعدوا الناس في نشر هذه المعلومات أخواني الكرام لكي تنقذ أكبر عدد من الناس المحبطين الذين يعانون من دوامة التشخيصات المختلفة، واللي عندهم في كل بيت يوجد شخص يعاني من هذه الأعراض. أتمنى لكم الصحة والخير والعافية، وإلى الحلقة التالية.